السلام عليكم وليداتي وبنياتي، الله يرضي عليكم كاملين. اليوم بغيت نهضر معاكم على واحد السم، سم، ولكن ماشي في الكاس ولا في الماكلة. السم ديال هاد الجيل سميتو السوشيال ميديا. السوشيال ميديا اللي ولات داخله لكل دار، لكل جيب، ولات بحال الشيطان كيهمس، ولكن ماشي في ودنك، كيهضر وسط شاشتك. وليداتنا وبناتنا ولات حياتهم كاملة مختصره في تصويره، في ستوريات، في تعاليق. تلقى البنت مازال في الثانوية، ولكن عينيها شاده في واحد ما عرفاش حتى شكون هو. كتقارن راسها بيه، بجماله، بلباسه، بحياته، بحبه. وتلقى الولد مازال ما فاهم والو من الحياة، ولكن باغي يدير لوكس، باغي يدير الفلوس بسرعة، باغي يكون مؤثر، بلا ما يفهم حتى شنو كيأثر. فين مشاو الأيام اللي كانوا ولادنا كيبغيو يقراو، كيديروا الرياضة، كيساهموا في دارهم؟ اليوم كتقول لولدك نوض صلي، يقولك خليني نكمل الفيديو. كتقول لبنتك عاوني في الكوزينة، تيقول لك راني كنصور content. اش من content؟ content اللي ما فيه لا محتوى، لا قيمة، لا رسالة. content ديال التفاخر، ديال الكذوب، ديال المقارنات اللي كتدمر النفس. انا ما كنقولش ان السوشيال ميديا خايبه، راه كاين ناس فيها كيعلمو، كينصحو، كيعطيو قيمه، ولكن المشكل هو كيفاش كتستعملها وعلاش كتستعملها. راه بنتك ولات كتشوف راسها قبيحة حيت شافت شي وحده دارت فلتر، ولات كتحس بالدونيه. راه ولدك ولا كيبكي بالليل حيت ما عندوش داكشي اللي عند الاخرين. فين هو الحوار؟ فين هي التربية؟ فين هو الوقت اللي كنجلسوا مع ولادنا، كنسمعوا ليهم، كنحكيو ليهم؟ السوشيال ميديا دارت بيننا وبين ولادنا حيط عالي صعب نهدموه الا ما رجعنا للبساطه. ولدي، بنتي، ماشي كلشي اللي كتشوفوه في السوشيال ميديا بصح. راه كاين فلاتر، كاين كذوب، كاين تمثيل، كاين ألم متخبي ورا الضحك. كنقولها ونعاودها، ماشي السوشيال ميديا اللي خاصها تربي ولادنا، حنا اللي خاصنا نربيوهم. خاصنا نعلموهم يفرقوا بين الحقيقة والوهم، بين القيم والفراغ، بين الطموح والتفاخر. كونوا رجال ونساء في عيون ولادكم باش ما يضطروش يقلدوا ناس ما كيعرفوهمش. ولدي، بنتي، ماشي كلشي اللي كتشوفوه في السوشيال ميديا بصح. راه كاين فلتر، كاين كذوب، كاين تمثيل، كاين ألم متخبي ورا الضحك. أنا كنقولها ونعاودها، ماشي السوشيال ميديا اللي خاصها تربي ولادنا، حنا اللي خاصنا نربيوهم. خاصنا نعلموهم يفرقوا بين الحقيقة والوهم، بين القيم والفراغ. كونوا رجال ونساء في عيون ولادكم باش ما يضطروش يقلدوا ناس ما كيعرفوهمش. ورسالتي لوليداتي وبنياتي، ماشي مشكل تستعملي السوشيال ميديا، ولكن ديرها في خدماتك، ما ديركش خدام عندها. خلي عندك عقل، شخصية، قيمة، وما تقيمش حياتك باللي كتشوف عند الآخرين. كل واحد وعنده طريقه وقصته ووقته. الله يحفظكم من فتنة الشاشات ويهديكم للطريق المستقيم. بارطاجيو هذه الرسالة، خليوها توصل لكم بشي شاب، بشي شابة، ربما تكون سبب في الصحوة، في التغيير، في النهوض.